الكرسي النيابي جالك بصوت الناس اللي برضه ممكن يسحبوه منك في اللي جاي لو ما حققتش مصالحهم وما كنتش ممثل حقيقي لصوتهم. سعادة النائب المحترم، وجودك في البرلمان مش بس مجرد منصب، ده صوت الناس وأمانة في رقبتك قدام ضميرك وقدام ربك وكمان قدام القانون وقدام الناس. كل قانون بيتناقش جوه مجلس النواب مش مجرد حبر على ورق، ده ممكن يبقى باب أمل أو سبب ألم لملايين من الناس. مادة واحدة بس في مشروع قانون ممكن تغير حياة أو تزود العبء على اللي مش قادرين. وعشان كده صوت حضرتك مش إجراء إداري، صوت حضرتك مسؤولية، وصوتك بيسن قوانين، والقوانين بترسم مصير الناس. وليك كل الصلاحيات، يعني طبقا للائحة الداخلية لمجلس النواب المادة 159 من اللائحة بتقول إن من حق حضرتك تقترح وتعدل وتحذف أو تضيف أو تجزأ أي مادة. والمادة 170 بتقول إن حضرتك تقدر تطلب إعادة مناقشة مادة سبق إقرارها مع 9 نواب آخرين. وفي المادة 172 بتقول إن من حقك ومعاك 19 نائب تطلب مداولة تانية لأي مادة قبل التصويت النهائي عليها. يعني مش بس عندك صوت، عندك أدوات حقيقية تحمي بيها القانون وتحمي بيها الناس. ولو حضرتك وافقت على مادة فيها مصلحة عامة يبقى أديت أمانتك كاملة وكسبت دعوات الناس. ولو رفضت مادة فيها ضرر فعلي فأنت أنقذت الناس حتى لو ما شافوش ده دلوقتي. أما بقى لو غبت عن الجلسات أو وافقت من غير مراجعة أو سكت وأنت شايف الضرر بعينك اللي متوقع يحصل للناس، فده قرارك وده موقف هيتحاسب عليه من ضميرك ومن ربنا. وكمان في صناديق الانتخابات اللي جاية الكرسي النيابي جالك بصوت الناس اللي برضه ممكن يسحبوه منك في اللي جاي لو ما حققتش مصالحهم وما كنتش ممثل حقيقي لصوتهم. الناس بسيطة مش بتقرا نصوص القوانين لكنها بتحس وبتسجل المواقف. الفيديو ده يا جماعة مجرد تذكرة لدور النائب في البرلمان طبقا للقانون. بنقول يا جماعة انتوا ليكوا دور تأدوه. وفي النهاية احنا بنثق في الدولة المصرية وفي مؤسساتها وعلى رأسها مجلس النواب المصري اللي ليه دور محوري في تطوير منظومة التشريع ضمن رؤية بناء الجمهورية الجديدة برعاية فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي اللي دايما بيؤكد ان الكرامة والعدالة اساس كل تشريع بيحترم المواطن. وتحيا مصر، وتحياتي لحضراتكم، وفي امان الله.